اهلين، السلام عليكم، كراكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا لاباس وبخير، الصحة لاباس. اليوم حبيت نشارك معكم نهاري تاع نهار اليوم. اني ما زلت في الصحراء واليوم نهار راه شباب، راه يهبل. قلت نشارك معكم، اني في شحال ما درتش فيديوهات، قلت اليوم راح ندير فيديو قصير ليه ليه خفيف. هنايا الحال راهي سميشه تهبل، قلت نقي الطابيات كما راكم تشوفوا، قلت نقيهم كامل وندسهم نلمهم. كما راكم تعرفوا الرحلة خلاص قربت، راني كل خطره ندير حاجة نلمها وندسها خير احسن، يعني باه نربح الوقت. كما راكم تشوفوا راني طالقه الماء وراه عاجبني الماء، راني غير نلعب به مع هالسخانه، راني نقول لكم روعه. وهنايا راني نقيت ال cuisinière، نقيت الفريجيدان، غسلت معيناتي، كملت هنايا سيقت، كملت كما راكم تعرفوا. هنايا لميت la chambre تاعي، لميتها درتها في البيت الزوجة، يعني مخليه حاجة خفيفة برك نرقدوا عليها. هذا مكان انا لميتهم كامل في بيت وحده، راني كل خطره نلم حاجة وندسها كيما راكم تشوفوا، لميتهم كامل في sac poubelle. وهنايا راني راح نيطواي هنايا وجهي، يعني جارتي عرضتنا القهوة تاع الحشيه، قلت نروحو نقصرو نقرعو شوية ضيقه الروح، نفاجو شوية على عميراتنا. الدار بزاف نكرهو كما راكم تعرفوا حنايا سكن وظيفي، لكن نتضايقوا بعضنا والله نكرهو تجينا ديك ضيقه الروح. انا بعاد على والدينا وبعاد على غاشينا، alors قلنا نروحو نفاجو على عميراتنا. يكتر خيرها دارتنا عرضه فاتت روعه، فاتت شابه تهبل. انا هنا درت vitamine E بعد ما نطويت وجهي مليح مليح، غسلته بالجل ودرت المقشر وغسلته غاية الغاية. وهنايا اني درت vitamine E، راح ندلكه مليح مليح حتى يشرب لي هذاك ال vitamine E، حتى يشربه وجهي. ومن بعد كنا راح ندير كريم مرطب تاع الوجه. انا نستعمل هذا الكريم تاع الوجه كما راكم تشوفوا، شباب مليح تاع النهار، كاين تاع ليلي، انا ندير هذا تاع النهار. وراح نطليه كامل في وجهي، ندلك كامل وجهي مليح مليح، نحس وجهي راه تحسي وجهك راه نقي وراه مليح شباب بزاف. voilà انا بشوية بشوية نتعلموا، انا بشوية بشوية نجيبوها. وهنايا حندير واقي شمسي، هذا اللي نستعمله شباب بزاف مليح عجبني، معني éviter maximum هاد ال produit ات éviter هم فيتو على واحد الحباب حبات ناضولي في وجهي، يعني éviter كامل هاد ال produit، يعني نخلي وجهي simple. mais انه عندي عرضه قلت ندير مكياج خفيف ليه ليه برك. هنا راني نرش في الماء ورد، راني درته في القرعة تاع بارفان، كل خطره من نحب الماكيي نرش شوية في وجهي الماء ورد، يعني ماء ورد بما نعرفوه يعني مليح الوجه، مليح بزاف الوجه الماء ورد. وانا راح ن appliquer ال fond de teint تاعي، نديرو شوي شوي. راح نديرو غير شوي شوي هكا fond de teint، appliquer ها كامل. هنا ندير l'anti-cernes. اني ما بينت لكمش كامل المكياج كيف مكيت، يعني برك مقتطفات اني ديتهم درتهم لكم غير شوية برك، يعني كل وحده وكيفاش الطريقة اللي تماكيي بها. مع انه راني مزروبه، راني مقلقاني ليه ليه صافي، راني ندير نصور ومقلقه صافي، راني ليه ليه مزروبه. كما تشوفوا راني نطراسي في حواجبي، انا حواجبي رقاق وزيد كحلين، صافي ما نحبش نفونسي بزاف الكريم، ما نفونسيش بزاف هكا، نفونسيته بزاف راح نقص شوية، راح نمشطه، راح نقص شوية باه ما يجينيش foncé بزاف. ونمسح. وهنايا راني وجدت روحي باش شوية الدعوة راهي مظلمة عندي، ما على باليش علاه، بالك من الاضاءة. وهنا راني ستيكيت روحي وجدت bien، وراح شوية هكا راح نخرج. لبست بدعية simple ليه ليه كما كنت تشوفوا خفيفة. وهنا راني خارجه، درت لها حبيبه مقروط، واني رايحة عند جارتي نتلاقاو مع صحاباتي برا ونغداو كيف كيف ليه ليه. هذه هي الصحراء، شوفوا وراني يعني في زاوية كرزاز، كان اللي يعرفها وكان اللي ما يعرفهاش، تابعه لبني عباس، طريق تاع ادرار، يفوت علينا ال car تاع ادرار. وهنايا بعد ما ريحنا جمعنا قصرنا فاتت bien، درنا قهوة الله الله، درت لنا المشحمه كما يقولوا لها هما، انا ما نعرفهاش mais جات بنينه تهبل. وفوتناها bien، قصرنا فاتت روعه، قلعنا ضيقه الروح كما كتشوفوا قهوينا. وهنا بعد ما رجعت للدار درت الحشا خفيف ليه ليه، درت شوية معقودة كما راكم تشوفوا راني نقلي فيها، راني ميته بالعيا، راني عايه، طلقت روحي كاع كامل. انا اللي نقلي في المعقوده، ودرت معاها شوية تاع شوربة خفيف كما راكم تشوفوا. وصحة حشاكم، وان شاء الله يعجبكم الفيديو تاعي ونكون قصيرة عليكم وكنش طولت، والى الملتقى.